Voilà, on se dirige vers Arioche. ديما مغلوق عادي ديما. Il est obligé واحد دار demi-tour. Voilà انا طالعين vers La Rioche، راكو تشوفو هادي كاع في La Rioche. Voilà mais ça va pas nous empêcher كيما قال واحد نديرو نهبطو لها من الجهة التحتانية l'autre côté تاع lycée عمر راسم. Voilà اللي يعرفو اللي قراو تما يعرفو الجهة التحتانية. هاوليك رانا في الهباطية تاع lycée عمر راسم. Voilà راهي الباب تاع ال lycée هاكا ما تبدلت. Voilà هاهي منعش.